अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। इंशाल्लाह आज की वीडियो में तलब रहमत व मग़फ़िरत की दुआ सीखेंगे। अल्लाहुम्मा ला तदअ लना ज़ंबन इल्ला गफ़रतह वला हम्मन इल्ला फ़र्रजतह वला कर्बन इल्ला नफ़्फ़स्तह ولا دينا إلا قضيته ولا عيبا إلا سترته ولا عسيرا إلا يسرته ولا مريضا إلا شفيته ولا ميتا إلا رحمته ولا عدوا إلا خذلته ولا ضالا إلا هديته ولا شابا إلا أصلحته ولا مبتلا إلا عافيته ولا تائبا إلا قبلته ولا جاهلا إلا علمته ولا مجاهدا في سبيلك إلا نصرته ولا حقا إلا استخرجته وجعلنا ممن دعاك فأجبته واستهداك فهديته واستنصرك فنصرته وتوكل عليك فكفيته وتاب إليك قبلته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تفرق جمعنا هذا إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل مبرور وتجارة لن تبور يا عزيز يا غفور. ربنا تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وأجب دعوتنا وثبت حجتنا واهد قلبنا وطهر أعيننا وسدد لساننا واسلل سخيمة صدورنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا وخفف لوعاتنا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع ونفس لا تشبع ودعاء لا يسمع. ونسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اجعلني لك ذكارا ولك شكارا ونسألك عيشا قارا ورزقا دارا وعملا بارا.
اللهم إنا نسألك إيمانا نهتدي به ونورا نقتدي به ورزقا حلالا نكتفي به. اللهم وفر حظنا من خير تنزله أو إحسان تفضله أو بر تنشره أو رزق تبسطه أو ذنب تغفره أو خطأ تستره يا غفار يا ستار. اللهم إنا نسألك إيمانا لا يرتد ونعيما لا ينفد ومرافقة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم في جنة الخلد. इस वीडियो में इतना ही। अल्लाह हाफिज।